السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عاوتاني بغيت نشارك معكم واحد الموديل جلابه الكريب الاقتباس البنات. هذه عاوتاني مختلفة تماما على بزاف ديال الجلابات شاركتها معكم. تويب دائما كريب لون واحد، هذا ما فيه لا بريو لا والو، لون واحد عادي. بالنسبة لهنايا الزواقه البنات، هانتوما كتشوفوا البرشمان كتجي بحال الاسهم غاديين وتيصغرونا بحال في كما كتشوفوا، كيجي زوين. وهنايا في الوسط هنايا هابطة بالقطيب مزوقه بالبرشمان على هذا الشكل هذا، وعندها غير الزواقات هنايا في الصدر كما كتشوفوا. الكميمات حتى هما كيجيو على هذا الشكل هذا، باينة اليوم الكميمات على هذا الشكل البنات. وهنا فيهم هذاك البرشمان ها هو داير بالكم على هذا الشكل، كيجي زوين البنات. ما فيهاش الضرس، ما فيهاش الضرس نهائيا، لا في القب لا في الكمام، ما فيهاش الضرس نهائيا. حتى من الفتاحين اغلبية الجلاب الصراحة كيعجبني يكونوا مسدودين من هنا، قليل شي جلابه فين كندير ليها الفتاحي. المهم انا غنلبسها وتشوف. طيب ها انتم هذا القطيب اللي قلت لكم ها هو الوسط، شفتوا كيفاش كيجي على هذا الشكل هذا. المهم انا غنلبسها وتشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش غيجي. ها انتم البنات من بعد ما لبسها، لعاشقه اللون الاحمر، الناس اللي كيبغيو اللون الاحمر والبرشمان والكريب، الصراحة جات فنه في اللبسه، كتلبسيها كتجي رائعة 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 بزاف. وكتجي سبحان الله attirante، عاطيه للعين، شي حاجة اللي هي عاطيه للعين وخفيفة. الكريب كيجي خفيف وهذا البرشمان كيجي خفيف، ها انتم شفتوا ما فيه لا عقاد لا والو الصراحة، وجات زوينة وفيها هاد الرشيمات هكا في الصدر. ودير ليها شي زويف في هذا اللون هذا اللي داخل في هنايا في الخياطة، وجات فنه الصراحة، جات واعرة. المهم كنتمنى الصراحة تنال الاعجاب ديالكم على هذا الشكل هذا. يلا البنات انا الصراحة كنتظر التعليق ديالكم نشوف واش عجبتكم ولا لا، وكنتمنى تعجبكم. المهم هادو موديلات الاقتباس، كاين اللي كيكون حاير اش من لون دخل اش من هذا. المهم كنعطيكم افكار، كل وحده عاوتاني تاخذ الفكرة من عندي ولا هي تزيدني فكرة او لا هذا. ايوا هادشي اللي كاين البنات، يلا الله يعاونكم. سلام.